اليوم راح أتكلم عن كيف الذكاء الصناعي ممكن يطلع على عالمك الداخلي الجسدي. من أتكلم على عالمنا الداخلي فأنا أقصد به المشاعر، الحزن، الحب، الغضب، الخوف. مرات الإنسان يحكم على الظاهر فيشوف شخص يضحك يقول هذا الشخص سعيد، لكن بالمستقبل ممكن الذكاء الصناعي يكتشف بأنه هذه الضحكة كانت مزيفة. شلون يقدر الذكاء الصناعي يكشف إذا هاي الضحكة مزيفة أو لا؟ ببساطة لأنه الآن ممكن نقيس مستوى السعادة من خلال الهرمونات الموجودة في جسدنا. فالضحكة المزيفة تحرك عضلات وجه مختلفة، وكذلك لا تفرز بعض الهرمونات السعادة. الذكاء الصناعي ما عنده مشاعر، ولكن يمكن أن يفهم مشاعرك ويتلاعب بها. شايفين فيلم إنسايد أوت؟ يلا نحكي شوية عليه. هل يمكن قياس المشاعر مثل السعادة أو الغضب؟ بعام 2015 شهد عالم ديزني واستديو بيكسار تغير بنمط الكرتونات. فيلم إنسايد أوت أحدث ضجة كبيرة بين الكبار وأيضا الصغار. قصة الفيلم بأنه رايلي بنت عمرها 11 سنة انتقلت مع أهلها من مينيسوتا إلى سان فرانسيسكو. رايلي حست صعوبة بالتأقلم بحياتها الجديدة، اشتاقت الأصدقاء والأهلها فحاولت أنه تهرب وترجع إلى مدينتها مينيسوتا. التغير بهذا الفيلم بأنه ما يحكي عن الدراما الخارجية، وإنما يحكي عن شنو اللي يصير داخل جسد رايلي، يحكي على الدراما الداخلية، يحكي على دماغها، على مشاعرها المتمثلة بشخصيات كرتونية لطيفة، وهي سعادة، حزن، غضب، اشمئزاز وخوف. رسالة هذا الفيلم بأنه مشاعرنا ما هي إلا مواد كيميائية نقدر ندرسها، نفهمها. فرايلي حال الروبوتات يمكن التحكم بها من خلال مشاعرها اللي هي مواد كيميائية نقدر نقيسها ونقدر نتأثر بها ونأثر عليها. هل نستطيع قياس مشاعرنا أو هي من الأمور النفسية اللي احنا ما نقدر نقيسها؟ العلماء تعرفوا إلى بعض الهرمونات الموجودة بجسمنا اللي تأثر بنفسيتنا وتأثر بمشاعرنا. من تفرح يفرز عندك هرمون الدوبامين، من تحب يفرز عندك الدوبامين والسيروتونين، من تخاف أو تعصب يفرز عندك الأدرينالين. بس السؤال اللي يطرح نفسه، شلون نسوي إن كمبيوتر أو جهاز ممكن إنه يقيس هذه المشاعر أو هذه المواد الكيميائية؟ ببساطة نخلي تشيب مثل هذا السيم كارد اللي تخلوه بالموبايل ينزرع في داخل جسد الإنسان، وهذا الجهاز يكون به مستقبلات صناعية تقدر تتحسس نسبة هذه الهرمونات الموجودة في الجسد، وبالتالي تعرف الكمبيوتر إذا هذا الشخص سعيد من يقيس نسبة الدوبامين الموجودة، أو أنه خائف أو مرتعب بسبب وجود نسبة الأدرينالين. هذا اللي يسميه البايو تكنولوجي. بايو يعني أحياء، تكنولوجي يعني تكنولوجيا. البايوتكنولوجي تعني فهم جسدنا الحيوي واستخدامه بالصناعة. هذا العلم طبعا مهم من الناحية الطبية، فممكن الكمبيوتر يشخص بأنك مريض أو عندك لا سمح الله خلايا سرطانية قبل أنه تظهر الأعراض عندك، وبالتالي ممكن السيطرة على المرض قبل أن ينتشر أو تسوء الحال. السلبيات من كل هذا بأنه الكمبيوتر ممكن يتلاعب بمشاعرك وممكن يتلاعب بقراراتك إذا لم يتم استخدامه بالشكل المسؤول. كمثال الفيسبوك اليوم ما موصول بجسدنا، ولكن احنا دائما متاثرين بالفيسبوك، لان اول ما نقعد من النوم نفتح الفيسبوك، وبالتالي هو ياثر بينا ويتحكم بقراراتنا بشكل خفي. قبل كم شهر ظهر مارك مدير الفيسبوك على التلفزيون يعتذر على اعطاء معلوماتكم الشخصيه الى جهات ممكن تتلاعب بقراراتكم في الانتخابات. فهل سيبقى لنا حرية الاختيار بعد ما مشاعرنا يتحكم بها الذكاء الصناعي وقراراتنا تتأثر ويؤثر بها العالم الخارجي؟ أيضا عندي سؤال لكم أريد كلنا نتفكر به، هل احنا فعلا مثل الروبوتات وأحاسيسنا ومشاعرنا ما هي إلا مواد كيميائية؟ إذا كان هذا صحيح فوين النفس الإنسانية في هذه المعادلة؟ أتمنى أن تعلقوا لي في الأسفل حتى ناقش بهذا الموضوع، وأشوفكم بالحلقة القادمة يوم الاثنين.